الوطنية والتعليم الأولي والرياضة أن مشروع مؤسسات الريادة يسعى إلى تدارك وتقوية مستوى التلاميذ في التعلمات الأساس بخصوص اللغتين العربية والفرنسية وكذا مادة الرياضيات، مشيرا إلى أن ثلثي التلاميذ عند نهاية السلك الابتدائي لا يجيدون الحساب ولا يتقنون العربية ولا يفهمون الفرنسية. وأقر برادة اليوم الاثنين في الجلسة العمومية للأسئلة الشفوية أن هذه الصعوبات تزيد من أعداد الهدر المدرسي المسجلة في الإعدادي، مشددا على أن مشروع مؤسسة الريادة هو إصلاح جوهري لنجاح المنظومة التعليمية. وأوضح برادة اليوم الاثنين في الجلسة العمومية للأسئلة الشفوية أن مشروع مدارس الريادة جاء للتغلب على الإشكاليات التي يواجه التلاميذ، من بينها المشاكل التي كشف عنها تجرلاير المجلس الأعلى للتعليم، حيث أكد أنه في آخر مستوى من سلك الابتدائي لا يستطيع التلاميذ القيام بعمليات الحساب ولا يتقنون اللغة العربية ولا يفهمون الفرنسية، مؤكدا أن هذا عائق كبير بالنسبة لثلي التلاميذ.